مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيम إنك حميد मजीद। बीमारों के लिए और कुछ दोस्त अहबाब परेशान हैं उनके लिए, और कुछ दोस्त जिनके काम प्रोसेस में है उनके लिए भी हम दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा क़्ज़ि हाजातिना व हाजातिल मुस्लिमीन वश्फ़ि मरज़ाना व मरज़ल मुस्लिमीन अज़हिबिल बअस रब्बन नास वश्फ़ि अन्त शाफ़ी ला शिफ़ाअ इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ाअन ला युग़ादिरु सक़मा। اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من أعدانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا، اللهم احفظنا كما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن تحت أرجلنا ومن فوق رؤوسنا. اللهم احفظنا كما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم فك قيد أسرانا يا رب العالمين. اللهم فك قيد أسرانا من أيدي الظالمين. اللهم فك قيد أسرانا من يد الظالمين. اللهم آت بهم سالمين غانمين غير بتايا ولا مخذولين. اللهم إنا نستودعك فيه. اللهم ارزقنا وارض عنا، اللهم ارزقنا وارض عنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم اعزنا ولا تذلنا، واكرمنا ولا تهنا، واكرمنا ولا تهنا. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.